اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله حتى طالعه بنيه صافية وبنيه ديال الزواج والمعقول، شي حاجة جدية. في عمرك 26 سنة طلعتي على اساس كتقلبي على شي راجل باش تزوجي. الا كان المعقول وشي حاجة معقولة وجديه مرحبا. افضل زواج اوروبي مع شفيق. هذه دنيا كاينه في باري، عندها جنسية، مطلقه، في عمرها 26 سنة. قالت لك سبب طلاقي هو الراجل ما كيقنعنيش في الحياة الزوجية وما كيبتعنيش يعني في الحياة الزوجية. فقالت لك بغات شي راجل يكون في اوروبا اي دولة، وقالت لك العمر ديالو يبدا من 30 سنة حتى 55 سنة، مطلق او لا مثلي المراة يعني ارمل، واخا عنده الوليدات ماشي مشكل، او لا بدون اولاد. فقالت لك ان يكون غير راجل، وبغاتو يكون يعني معقول. اللي مهتم بها يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 6 34 17 00 02. الرقم هو 00212 6 34 17 00 02. ومرحبا بك. الراجل يكون زوين، واش كيهمك الجمال؟ الراجل يكون زوين في المظهر ديالو، يكون طويل، واش كيهمك الطول؟ واش كيهمك الجمال؟ واش تيهمك شنو؟ بصراحة صراحة الله، يعني انا حلفت لك بالله وقسمت لك ما كيهمنيش هادشي كامل. انا عندي نيه ديال ان نلقى شي سيد، شي راجل يكون معقول ونيته زوينة ونيته صافية ويكون قاد بالمسؤولية، صافي. نعم.